ايه علاقة يأجوج ومأجوج والدجال وإبليس بمفاعل سر؟ اتفقنا قبل كده في الفيديو ده وده إن يأجوج ومأجوج خرجوا من وراء السد، وإن الدجال وقرينه إبليس موجودين في بعد آخر غير بعدنا اللي عايشين فيه، وإن مفاعل سيرن أو مصادم الهيدرونات اتفق كل العلماء والباحثين إنه هيكون السبب في دمار العالم إذا استمروا في تجارب البحث عن جسيم الرب، لأن الهدف من التجارب دي هو فتح البوابات بين العوالم. شرحت قبل كده إن يأجوج ومأجوج خرجوا من وراء السد وكونوا إمبراطورية كبيرة اسمها الخرز، وكانوا عباد للشيطان، ثم اعتنقوا المذهب الكبالي اليهودي واستعمروا دول زي الهند، وانتشر فيها عبادات وثنية غريبة، واحتلوا بلاد فارس وامتد نفوذهم إلى بلاد العراق والشام، وقامت معارك بينهم وبين قدماء المصريين زي معركة قادش ومجدو، وانهزموا وتراجعوا لموطنهم الأصلي في وسط أوروبا وغرب آسيا. ظهر من يأجوج ومأجوج العرق الهندو-أوروبي، وانتشرت ديانة باطنية أخرى هي الهندوسية، ومنهم دخل في المسيحية وصنعوا مذهب البروتستانت المتشدد. مش المسيحية بس، دول دخلوا كمان في الإسلام وصنعوا المذهب الشيعي الإيراني. وفي الحضارة اليونانية والرومانية ظهرت كمان المعتقدات الوثنية الهندوسية. يأجوج ومأجوج بيحكموا العالم الآن بعد أن استعمروا قارات العالم واستعبدوا الشعوب، وأقاموا حروب عالمية كبرى زي الحرب العالمية الأولى والثانية ودلوقت الثالثة. اتفقت 12 دولة أوروبية هم أحفادهم ومن نسلهم، بلجيكا والدنمارك وفرنسا وألمانيا واليونان وإيطاليا وهولندا والنرويج والسويد وإنجلترا ويوغوسلافيا، على إنشاء أكبر مختبر للفيزياء الجزيئية في العالم مقره بين سويسرا وفرنسا، وبيضم أكبر وأضخم وأغلى مفاعل في العالم اسمه مصادم الهادرونات سيرن، وسيرن معناها المنظمة الأوروبية للأبحاث النووية. والمنظمة دي كانت أول من أطلق مشروع الشبكة العنكبوتية الإنترنت، وربط المكالمات الهاتفية والبريد الإلكتروني ومكالمات الفيديو وشبكات التواصل الاجتماعي زي الفيسبوك وواتس وغيرها، ومواقع تسوق زي جوميا وأمازون وغيرها، ومنتديات النقاش والمدونات. كل ده عبارة عن مخزن هائل من المعلومات للتجسس على الجميع وجمع معلومات كاملة تخص كل فرد. عين الدجال والشيطان عليكم. والأخطر من كل ده إن المنظمة دي أنشأت مفاعل سيرن اللي تكلف مليارات الدولارات دفعتها أسرة روتشيلد وإسرائيل، لأنها طبعا عضوة في المنظمة الأوروبية للأبحاث النووية. مفاعل سيرن عبارة عن آلة بتقوم بتسريع جسيمات البروتونات اللي بتتكون منها المادة حتى تصل إلى سرعة الضوء فتصطدم ببعضها وينتج بوزون هيجز أو جسيم الرب، وهو أساس تكوين الذرات والحفاظ على نظام الكون المتماسك. معناه إيه الكلام ده؟ هشرح لك. العلماء بيقولوا إن الكون نشأ من كتلة واحدة انفجرت واتبعثرت أجزائها، ثم بدأت المواد تتشكل فظهرت النجوم والمجرات والكواكب. في المختبر ده بيحاولوا يكرروا نفس العملية، إعادة خلق الله للكون عن طريق اصطدام البروتونات ببعضها وإنتاج جسيم الرب، وهو المادة الذكية المسؤولة عن خلق باقي المواد في الكون وربط عناصر الذرة ببعضها فتكتسب المادة كتلتها ويتكون النسيج المادي للكون. علماء الفيزياء وعلماء الدين المسيحيين الغربيين، مش عندنا احنا خالص، اتهموا المسؤولين عن مفاعل سيرن بالتخطيط لكارثة كونية تقضي على 3/4 سكان العالم بأوامر من أبناء النور المنظمة إياها، تمهيداً لإنشاء النظام العالمي الجديد وظهور صاحب العين الواحدة. بمناسبة الدجال يا جماعة، لو سمحتم بلاش الكلام اللي بيقولوه إن الدجال هيظهر وعنده عين في نص دماغه. الدجال هيفتن الناس، يعني هيكون شكله مقبول وعنده عين صناعية أو زجاجية، يعني إحدى عينيه تختلف عن الأخرى، فبلاش تضليل للناس وخلينا نتكلم كلام علمي شوية ومفهوم. من ضمن العلماء الفيزيائيين ستيفن هوكينج قال بالنص إن تجارب مفاعل سيرن إذا استمرت ستؤدي إلى صنع ثقب أسود هائل يبتلع العالم كله ويدمره. وقال كمان إن علماء سيرن بيحاولوا لعب دور الإله
وسيؤدي هذا إلى جلب لعنة الله ودمار العالم. بروفيسور ستيف كويل أستاذ الطاقة المتجددة في جامعة لانكستر قال إن العلماء في مختبر سيرن يرقصون رقصة إله الدمار شيفا ويفتحون أبواب الجحيم. مين إله الدمار شيفا ده؟ ده واحد من آلهة الهندوس، إله راقص بيعزف على الدف، معلنا تدمير العالم كل فترة كونية، وعشان كده سموه إله الدمار، وبيوفر الحماية فقط لأتباعه. وكتير من الباحثين بيربطوا بين شيفا والشيطان أو إبليس نفسه، لأن الهندوس بيقولوا إن شيفا عنده عين تالتة في منتصف الجبهة بيحرق بيها أي شخص أو عدو، وله القدرة على خلق شياطين قوية وتدمير الكون في نهاية الأيام، ثم يعود إلى الحياة من جديد. ومن هنا نقدر نفهم ليه تمثال شيفا إله الدمار موجود في ساحة مختبر سيرن. مفيش حاجة بالصدفة، تمثال شيفا إله في ديانة هندوسية باطنية وثنية اعتنقها أحفاد يأجوج ومأجوج المفسدين في الأرض. الأخطر كمان إن كتير من الباحثين أكدوا إن هدف مفاعل سيرن هو فتح بوابات تؤدي إلى الأبعاد الأخرى الموجود فيها الشياطين والجن، وإن ده كان السبب في طقس التضحية بامرأتين كقربان للإله الهندوسي شيفا في ساحة المختبر نفسه. وتم التصوير سرا وانتشر الفيديو، لكن تم تكذيبه. وشهادة أخرى من عالمة تعمل داخل مختبر سيرن في أحد المحاضرات قالت إن العمل جاري لفتح بوابات السماء، وبعض الصور أظهرت وجود كائنات من عوالم موازية تظهر على شكل خيالات. لازم نفهم إن العلوم الباطنية بتتكلم عن عالمين متوازيين، العالم المادي اللي بنعيش فيه وعالم روحاني أثيري، والاتنين موجودين في نفس الحيز في نفس المكان والزمان، وبيكملوا بعض دون تداخل، لأن فيه برزخ فاصل أو حجاب غير محسوس وغير مرئي بيفصل بينهم. والجن والشياطين بيعيشوا في العالم السفلي، ما نقدرش نشوفهم ولا نتواصل معاهم إلا بعد عبور البرزخ الفاصل عن طريق البوابات، وهو الخطر اللي حذر منه رب العالمين. نظرية أثبتتها الفيزياء الحديثة وأول من أثبتها أينشتاين، إن الزمان والمكان عبارة عن نسيج. النسيج ده فيه طيات، ممكن اختراق هذه الطيات. اختراق هذه الطيات بيقلل المسافات وبيقلل الأمكنة. لو احنا تخيلنا ان في اي كائنات او كذا هتسافر بسرعة الضوء، يعني لو قلنا بسرعة الضوء هتستغرق 27 سنة ضوئية، لا، في حاجة اسمها بوابات نجمية او بوابات بعدية موجودة في الكون، ممكن توجد بطريقة طبيعية وممكن يتم تصنيعها، يتم العمل على فتحها. موجودة في الكون، موجودة على الأرض بصورة طبيعية، وفيما هو مصنع، وفيما هو ممكن يتعمل بطرق سحرية، وفيما هو ممكن يتعمل بطرق دينية. ولازم نفرق بين البوابة العالم السفلي الموجودة فعلا اللي بتنزل فيها لجوف الأرض، وبين البوابة النجمية. البوابة النجمية بتفتح على أبعاد أخرى وكائنات في ترددات أخرى. وطبعا المتنورين عارفين الكلام ده كويس، قاموا بتشبيه العالمين بمربعات الشطرنج الأبيض والأسود ورسموها على أرضية جميع محافلهم. فهل استطاع البعض منهم العبور بين العالمين؟ السؤال ده جاوب عليه المدير العام للأبحاث في مختبر سيرن سيرجيو برتولوتشي. قال في مؤتمر صحفي إن مسرع جزيئات سيرن يمكن عن طريقه فتح بوابة إلى عالم آخر، وعبر هذا الباب يمكن أن يأتي شيء ما من الطرف الآخر، ويمكننا نحن أن نرسل شيء من خلاله. لو كملتوا معايا لحد هنا يبقى أكيد الفيديو عجبكم، فما تنسوش لايك للفيديو وسيبولي تعليق أعرف رأيكم.